السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ هنا الفيديو ده للتوقف، هنعمل فيه الديزاين الخاص باللوجين فورم. تمام، هنبدأ نضيف فورم جديد للمشروع بتاعنا. تمام، هنا ملحوظة، لو عندي أكتر من كنترول على الفورم بتاعي ممكن أعمل سيلكت أول بالطريقة دي بالماوس كده، باستخدام الماوس أحرك كل الكنترولز هنا كده في أي مكان. ممكن أصغر الفورم وأكبر الفورم. أوكي، ممكن أغير اسم الفورم ده، مثلا أخليه إيه؟ start F أو start form. تمام، غيرت اسم الفورم. أضيف فورم جديد نبدأ نشتغل عليه. أروح للسولوشن اكسبلورر. تمام، هنا كده داخل F project، رايت كليك add، وبعد كده أقول له add new item. تاني رايت كليك add عشان أضيف فورم جديد. أضيف فورم جديد new item add new item. عايز كلاس ولا عايز فورم؟ ويندوز فورم. وهنا كده أسمي الفورم my login form من غير ايه؟ بدون اي مسافات، without any space. اوكي، هنا add. ابدا اضيف هنا التكست بوكس والليبلز والباترنز اللي انا هستخدمهم. لو رجعنا للمشروع الاصلي هنا كده عندي كام تكست بوكس اهو. ده التكست بوكس، الحقول اللي بكتب فيها اليوزر نيم والباسورد، والليبلز بستخدمه هنا از كابشن او از تايتل، عناوين لايه؟ عشان اوضح للمستخدم ان ده الخانه الخاصه باليوزر نيم ودي الخانه الخاصه بالباسورد. وتو باترنز بيكتشر، ممكن استغنى عن البيكتشر، اتس اب تو يو. اوكي، نرجع تاني للابلكيشن الخاص بينا. ممكن اغير الفورم نفسه، اروح عند الباك كالر بتاع الفورم هنا كده، ممكن اخليه لونه اسود مثلا. التولز المطلوبه مني تو تكست بوكس او تكست بوكس. تمام، نركز كويس عشان نوفر وقت في استخدام ايه؟ الكنترولز بتاعتنا. اغير الى الباك او سوري الفونت كلر مثلا عشان يكبر، وعفوا هنا ايه؟ اتحكم في الويدث بس، لكن الهايت على حسب ايه؟ or depending on the font size. تمام، فونت بولد بالطريقه دي كده. ممتاز جدا. تمام، الفونت كلر نفسه اللي كده جوه ممكن اخليه اسود، يعني يفضل يكون اسود طبعا في البدايه. عايز نفس التكست بوكس، يعني ممكن اروح هنا كده واكتب تكست بوكس، شايفين؟ وابدا من اول تاني اعمل ايه؟ اعيد البروبرتيز مره تانيه. في حركه جميله جدا بعد ما خلصت اعدادات التكست بوكس ده. اوكي، فونت سايز وفونت كلر كل شيء، اضغط على التكست بوكس وهولد كنترول كي، اعلق مفتاح الكنترول، اضغط على مفتاح الكنترول من الكيبورد وافضل ضاغط عليه واسحب بالماوس لتحت كده، واسيب الماوس واسيب مفتاح الكنترول. يبقى عندي عندي نسخه من ايه؟ من التكست بوكس. ادي اول نسخه بتاعتي اللي انا عاملها في الاول، ودي النسخه ايه؟ الثانيه. ابدا اسمي التكست بوكس الاول، ده خاص بالباسورد txt underscore password bw. وهنا لا سوري، الاول بتاع اليوزر نيم يبقى ايه؟ يوزر نيم.
UN. اللي بعده من name برضو txt underscore password. طيب المستخدم هيعرف مين هو اليوزر نيم والباسورد، لازم اوضح له واضيف تو ليبلز. انا عندي هنا ليبلز كده، ليبل ممتاز لونه ايه اسود والخلفيه سوداء، يبقى لازم اغير الفور كلر، فور كلر للون ايه الابيض كده. ممتاز. اعدل الخط ده مثلا اخليه مثلا 18. ممتاز جدا كده. تمام. ابدا انسخ زي ما اتعلمنا، ممكن اعلق الكنترول كي واسحب لتحت. تمام. او الطريقه الثانيه كوبي وبيست. ممتاز جدا. هنا اقول للمستخدم ده اسمه ايه اللي هيتكتب هنا خاص باليوزر نيم، واللي هيتكتب هنا خاص بايه بالباسورد. ممتاز جدا. ناقص لي زر اللوجن والكانسل. اللوجن وايه والكانسل. شايفين اقدر احرك كل الكنترولز مع بعض، اختارهم كلهم كده وبالماوس احطهم في المكان المناسب. اوكي. طيب هنا احاول اضيف تو باترنز عندي. اهو باترن جي الشاشه. نركز مع بعض شويه في تنسيق الباترن. هنا مثلا ده الزر الخاص باللوجن. اوكي. نفس المقاس نفس الفونت. يكون هنا عندي مقاسه كام مثلا، يكون بولد. الفونت فاميلي فيردانا. وهنا يكون مقاس الخط 16 مثلا. اوكي. ابدا انسخ الباترن. كنترول سي كنترول في. تمام. واكتب هنا ايه كانسل على الباترن من ايه by using text property. هنا cancel او exit as you like. تمام. اللون تبع اللوجن مختلف عن ايه عن الكانسل. لو رحنا كده اللوجن هنا الكانسل. اللوجن خلينا نقول اللون ايه الباك كلر بتاعه اخضر مثلا. تمام. ممكن نخليه اغمق شويه جرين. وهنا يبقى لونه ايه احمر. او لون ايه نغير هنا الفور كلر نخليه ابيض. وهنا اللوجن نخلي الفور كلر بتاعه فاتح شويه. ممتاز جدا. طيب باقي الباترن ستايل اغير الستايل الخاص بالباترن. فلات ستايل البروبرتي. هما الاثنين يكون نفس النوع ممكن اختارهم مع بعض. انا عايز اعمل لهم نفس الخاصيه او فلات ستايل. هنا كده بوب اب مثلا ستاندرد. شوف الانواع سيستم فلات. هنخليها في بوب اب شكله ظريف. اوكي. هنا بقى كده عملنا الديزاين وخلصنا الديزاين الخاص باللوجين فورم. وده اول تاسك كان يعمله في المشروع. التاسك الخاص بايه باللوجين فورم التصميم بتاعه. اوكي. حاجه تاني هنضيفها الباترن. اسماء الباترنز طبعا لان هنستخدمها داخل ايه الكود. ptn underscore login. وهنا ptn underscore cancel. تمام. كده ضفنا ايه التو تكست بوكس التو buttons التو buttons. تمام. ارجو من الكل يخلص المهمه
الاولى في المشروع بتاعنا اللوجين فورم، تصميم اللوجين فورم بدون اي اكواد، مجرد تصميم فقط. بعد ما نخلص التاسك الاول طبعا هنخش على الجروب اتس اوكي عشان نكمل المرحله اللي بعدها.